دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. نرحب بكم إخوتنا الكرام في خيمة أبها السياحية الدعوية الخامسة في عامها 1434 للهجرة النبوية، وأشرف وأتفضل وإياكم باستضافة فضيلة الدكتور محمد بن أحمد الغبيري رئيس المجلس البلدي بمنطقة عسير. فحياك الله دكتور محمد. الله يحفظك ويسلمك. الله يحييك. ضيفنا إخوتنا الكرام من مواليد 1386 للهجرة بمنطقة عسير بالمملكة العربية السعودية، وهو أستاذ مساعد في جامعة الملك خالد، ومستشار متفرغ في مجلس الشورى سابقا، وعمل كذلك مستشارا متفرغا في هيئة الخبراء بمجلس الوزراء وهو مستشار غير متفرغ في إمارة منطقة عسير، ومستشار كذلك غير متفرغ في شركة إسمنت الجنوب. فحيا هلا بك مرة أخرى دكتور محمد. الله يحفظك ويسلمك. حياكم الله. في بداية اللقاء نترك لك الحديث في جوانب سيرتك الذاتية بعيدا عما ذكرناه والأشياء المشرقة في بداية سيرتك الذاتية وبداية حياتك والمراحل الدراسية. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بدءا أود أن أتقدم بالشكر الجزيل لكم جميعا على دعوتي للحضور في هذا المكان والمشاركة معكم في هذه الليلة المباركة، وأسأل المولى جل وعلا أن يكتب لكم الأجر والمثوبة، وأن يعينكم على هذا العمل العظيم والجهود العظيمة التي رأيتها ولمستها. والإنسان يعجز الحقيقة عن وصف ما يراه وما رآه وما لمسه وما وجده. هذه الجهود المباركة وهذا العطاء الهائل الذي نفتخر ونفرح فرحا كبيرا الحقيقة أن نرى مثل هذا التنظيم وهذا الأداء الجميل. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون الثمار في مستوى هذا الجهد وأن تحقق الأمال، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما بالنسبة لسيرة أخيكم المتواضعة، فكما ذكر أخي أنا من أبناء هذه المنطقة، درست فيها المراحل لا سيما في منطقة رجال المع، الابتدائية والمتوسط والثانوي والجامعة في أبها، ثم تخرجت في عام 1408 تقريبا من الجامعة. كان تخصصي حينها في الجغرافيا، ورشحت الإعادة في الجامعة، ثم تأخرت الوظيفة في واقع الأمر. كانت وقتها الأمور فيها بعض الصعوبة في الوظائف وكذا في حينها، فاضطريت أن أذهب إلى التعليم، وعملت فيه فترة معينة في الطائف ثم في جدة، إلى أن توفرت الوظيفة وعدت إلى الجامعة. وكان تخصصي أيضا الذي عينت فيه في ما يسمى بنظم المعلومات الجغرافية والاستشعار من بعد، وهو يعني صور الأقمار الصناعية والطائرات وكذا واستخداماتها في خدمة البيئة والسطح وما إلى ذلك. ثم ابتعثت إلى المملكة المتحدة بريطانيا لمواصلة الماجستير والدكتوراه، وحينها رأت الجامعة أنه من الأولى تغيير تخصصي بما أنه له علاقة بنظم المعلومات وصور أقمار صناعية واستشعار من بعد وما إلى ذلك، وكلها تعتمد على الحاسب الآلي
بشكل كبير، فطلبوا تغيير التخصص وغيرت إلى، وفعلا تم التغيير إلى علوم الحاسب الآلي. ودرست في بريطانيا ماجستير في تخطيط المدن، أو في صور الأقمار الصناعية ونظم المعلومات الجغرافية واستخداماتها في تخطيط المدن، أخذت فيه ماجستير. ثم عدت وأخذت ماجستير آخر في، أو أخذت دبلوم عالي في هندسة الحاسبات أو هندسة برامج الحاسب، ثم ماجستير آخر في علوم الحاسب الآلي، ثم الدكتوراه في نظم المعلومات. وتخرجت في 1424 للهجرة، وعدت والله الحمد إلى هذه البلاد المباركة. عملت في الجامعة، ثم ذهبت كما ذكر أخونا لاستشارة في مجلس الشورى لفترة من الزمن، وعملت وتشرفت الحقيقة العمل مع معالي الشيخ صالح بن حميد كمستشارا خاصا أيضا له، بالإضافة إلى عملي كمستشار في تقنية المعلومات بالمجلس. ثم بعد ذلك طلبوني في هيئة الخبراء مجلس الوزراء، وعملت أيضا عندهم مستشار في مجال تقنية المعلومات. وعمل الإنسان والله الحمد في مواقع مختلفة فيما يتعلق بالتخصص. والآن أيضا أنا مستشار في الفريق الوطني لقياس التحول للتعاملات الإلكترونية على مستوى المملكة، بالإضافة إلى عملي في الجامعة وفي المجلس في الإمارة، إمارة عسير. ربما الإنسان من هذه التفرعات والأشياء التي يجدها من العمل من موقع إلى آخر قد أكون أنا المستفيد أكثر من أي شخص ربما يستفيد من خدماتنا أو كذا أو من الجهة. ففيها إثراء وفيها فرصة أن الإنسان يطلع ويحتك على بيئات ومواقع فيها من التجارب والخبرات وكذا ما يستفيد هو منه في أمور كثيرة. ربما الشيء الذي أود أن أذكره في هذا الجانب لنفسي ولإخواني ولأبنائنا من الشباب، أن الإنسان يحسن النية أولا، ثم يتوكل على الله سبحانه وتعالى، ولا يقف عند حد معين، يعني يبذل قصارى الجهد من أجل أن يكون عنصرا فاعلا مفيدا لنفسه لدينه لوطنه لكل مكان يجد نفسه فيه. التكاسل أحيانا أو النظرة إلى أن والله هذا حدي، أنا والله ما أستطيع، خلاص هذه الفرص المتاحة لي ثم أقف. هذه نقطة ضعف نجدها في كثير منا، وإنما المثابرة، الجهد، الحرص، بذل كل ما استطيع من أجل تحسين الوضع أيا كان وضعك الشخصي، وضع عام ترى بأنه واجب عليك المساهمة والمشاركة فيه، إلى آخره من هذه الأمور. أهلا بك دكتور محمد. الحقيقة سيرة عطرة وجميلة، وأنا تعمدت أن أترك المجال لك حتى تستعيد ذكريات الدراسة، وهذا ما يجب على كل إنسان طموح يسعى لأن يحفز نفسه وأن يرتقي في العلم حتى يخدم دينه وأمته ووطنه ومجتمعه الذي يعيش فيه، وحتى يكون له بصمة جميلة كما لكم بصمة جميلة في هذا الوطن المبارك. دكتور محمد، المجلس البلدي، الكثير قد لا يعلم ما الذي يعني يدور داخل المجلس البلدي وأي مكانة هو يقدمها هذا المجلس البلدي، وما ممكن أن المواطن أنه يستفيد من هذا المجلس البلدي. بودنا لو لمحة بسيطة عن المجلس وخدماته التي تقدم للمواطنين وفائدته وأهمية وجوده في المجتمع. الحقيقة المجالس البلدية الهدف الذي خطط من أجله من قبل الدولة لا شك أنه هدف سامي وهدف جيد وممتاز ومطلوب. مستوى الأداء أو الفائدة التي قد يراها المواطن لعله موضوع آخر، لكن وجود المجالس البلدية في حد ذاتها مكسب كبير لهذا البلد، وأعتبره قرار صائب من الحكومة ومن صاحب القرار في هذه البلاد وفقه الله.
قد لا يلمس للأسف الشديد. المجالس البلدية تمارس أعمال كثيرة جدا قد لا يلمسها المواطن، لأن المواطن دائما يتمنى أن تعالج مشاكله كلها، وأحيانا حين ننظر بأن يتمنى أن تعالج المشاكل اللي في الحي عندي وفي الشارع اللي حواليني وكذا، ثم ألقي باللائمة على صاحب المسؤولية طبعا، سواء كانت الأمانة، فإن لم تخدمني لمت المجلس الذي أرى بأنه يفترض أن يقوم بالدور ويعالج المشاكل. لكن في واقع الأمر، وأنا أتكلم من خبرتي وتجربتي المحدودة في المجلس البلدي، أننا نمارس أعمالا كثيرة داخل الأمانة نفسها قد لا يلمسها المواطن، وأننا نقف أمام ربما قرارات خاطئة من تصورنا أو توجهات غير مناسبة، ووفقنا في كثير منها ولله الحمد. لا شك أن الحمل كبير وأن المطلوب أكبر، والمواطن يتمنى أمورا كثيرة، والعقبات والتحديات أيضا ضخمة وهائلة جدا. لكن حسبنا أننا نحاول قدر المستطاع. طبعا لدينا صلاحيات محددة لا نستطيع أن نتجاوزها كثيرا، ومع ذلك حنا حاولنا على الأقل في مجلسنا أن نضع اللوائح على جنب ونتفق مع الأمانة. نحن نبحث عن هدف سام، وهو تقديم الخدمة المناسبة قدر ما نستطيع لهذا البلد ولهذا المواطن، ما يرضي الله سبحانه وتعالى أولا، ثم ما يرضي الجميع. فمن خلاله استطعنا أن نضغط في بعض المشاريع القائمة، محاولة معالجة بعض الإشكاليات اللي كانت قائمة فيها. على سبيل المثال الطرق التي ترون الآن على طريق الخميس، كان لنا دور كبير بفضل الله سبحانه وتعالى، رغم أنه غير واضح عند المواطن، ما يدري بأنه لولا الله سبحانه وتعالى ثم تدخل المجلس البلدي يمكن سنة أو سنتين ما تكون انتهت اللي هي قائمة حاليا، إلا أننا حاولنا بطرقنا أن نضغط ونعالج بعض القضايا التي كانت قائمة وتعترض هذه المشاريع. حاولنا أيضا أن نساهم في القرى في بعض الأمور والأشياء، ولكن التحديات كما ذكرت لكم هي كبيرة جدا، وحنا نحاول بكل الوسائل أن نحقق شيئا مما نطمح إليه. وأنا من الناس اللي دخلت المجلس وكان في ذهني مثل ما في ذهن أي مواطن أني أستطيع أن أعمل وأعمل وأعمل، لكن حينما دخلت في عالم الواقع وجدت فعلا التحدي كبير، وعملية التغيير والإصلاح وكذا تحتاج إلى زمن، لأن كثير من القضايا تجذرت وتغلغلت، وأصبح علاجها يحتاج إلى جهود، يعني ما أدري كيف يمكن أن أصفها، لكن بعضها شبه المستحيل. لكن بالمحاولات والتدرج في الأمور إن شاء الله نستطيع أن نصل إلى شيء من أهدافنا. ولا أمدح الأمين الموجود حاليا عندنا في المنطقة، لكنه تعاون معنا ولله الحمد بشكل جيد، ولديه رغبة في الإصلاح. هو يجتهد في بعض الأشياء قد تكون سليمة وبعضها فيها أخطاء وكذا، لكن نحسبه رجل صادق ولا يبحث عن مصالح شخصية وما إلى ذلك. فما دام هذا هو التوجه، فلو اختلفنا في بعض الأمور والقضايا، لكن ما دام الهدف سليم فلا يمنع أن نلتقي ونجتمع صحيح. ونحاول أن نصل إلى هدف. لعل هذا هو المنهج الذي نحن نسير عليه، ونسأل الله سبحانه وتعالى التوفيق والتيسير. موفقين جميعا، ولا يسير لدينا أبدا الشك أن الجميع يسعى لخدمة الأمة والوطن والمجتمع، ونسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد. البعض يسأل عن علاقة المواطن بالمجلس البلدي. أحيانا كما تفضل دكتور محمد في حديثك في ثنايا حديثك الآن، أن هناك أشياء يلحظها المواطن أمامه في المجتمع، في طرق، في متنزهات، في أحياء، في مرافق وخدمات عامة، ويصبح في حيرة، هل يتجه للأمانة، يتجه للمجلس، أي أدوار تتوزع بين الأمانة، أو بمعنى أصح كيفية المسؤولية بين الأمانة والمجلس؟
لا شك أن دور المجلس الدور الأساسي الذي وضع المجلس هو الدور الرقابي، مراقبة أعمال الأمانة من جميع النواحي، حتى عملها الداخلي داخل الأمانة نفسها. فحنا نحاول أن نبذل قصارى الجهد في هذا الجانب، وفي نفس الوقت الالتقاء بالمواطن والاستماع له واستقبال شكاويه وكذا. إذا لم يستطع المواطن أن يصل إلى حل مشكلة معينة مع الأمانة، يستطيع أن يتجه لمجلس البلد، ومجلس البلد يبحثها مع الأمانة. فإن وجد الحق مع الأمانة حاول أن يقلع المواطن بأنه هذا هو الوضع، وإن وجد لا والله الأمانة مخطئة أجبر الأمانة على معالجة المشكلة بحسب اللوائح. ولكننا أحيانا يعني من خلال بحث كثير من القضايا نجد أنا كمواطن دائما أريد أن أعالج موضوعي بأي طريقة وكيف ما كان. أحيانا تصطدم بعض اللوائح وكذا، ثم يأتي كثير من المواطنين في مثل هذه النقطة، فنجد مشكلة الحقيقة. ودنا أن نرضي هالمواطن لأنه يقول أنتم تمثلوني ولازم تعالجون مشكلتي، لكن أجي أبحثها من ناحية نظامية ولا كذا أجد فيها مشكلة. صحيح. فإن أقنعته وقلت له ترى والله هذا ما هو بنظامي، في خلل، في خطأ كذا، قال لا أنتم ما تخدموني، والله أنتم لا تمثلون التمثيل المطلوب. فأحيانا تجد نفسك بين خيارات صعبة. لكن لا شك أن المجلس البلدي يفترض أنه يمثل المواطن، وهذا ما أرادت الدولة الحقيقة من وجود مثل هذه المجالس، يمثل التمثيل السليم، يوصل مشاكل لصاحب القرار، يحاول أن يعالج هذه المشاكل. عندنا مثلا وفي كل مجلس أنا متأكد عندنا لجنة خاصة كلها باستقبال شكاوي المواطنين وبحثها مع الأمانة ومعالجة ما نستطيع معالجته. فعلاقة المجلس بالمواطن هي علاقة في الصميم، يعني ما يحتاج. جزاكم الله خير وكتب الله لكم الأجر. الحقيقة اتضحت لنا جوانب كثيرة في مجلسكم المبارك، وستتضح إن شاء الله في اللقاء القادم مشيئة الله عز وجل. نقف وإياكم مع فاصل إعلاني مع فرقة سما الإبداع ليتحفون بما لديهم، فإلى الفاصل. هذه أبهى تباهي من بها ببهاء مبهج من ربها وصفاء نابع من طيبها، تنثر الخير على أحبابها، تنثر الخير على أحبابها. خيمة الدعوة شمس أشرقت وبها أزهى غصون أورقت، في ربا أبهى تعالت وارتقت، فاكتسى الزوار من أثوابها، فاكتسى الزوار من أثوابها. هذه أبهى تباهي من بها ببهاء مبهج من ربها وصفاء نابع من طيبها، تنثر الخير على أحبابها، تنثر الخير على أحبابها. يا مريد الخير في ظل الصلاح، انت شأت تنعم بجو وارتياح، انت والأسرة في روح وراح، فستلقى ذاك في أطنابها، فستلقى ذاك في أطنابها. هذه أبهى تباهي من بها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله جميعا. طبعا مجموعة تون الإنشادية ترحب بكم جميعا وتتمنى لكم قضاء أمتع الأوقات معها برفقة نجومها. أنتم الآن مع الفرقة فتمتم.
السلام عليكم. يا لا يا لا لا يا لا يا لا يا لا يا لا لا يا لا يا لا لا يا لا لا لا. الشوق بادي والقمر سهران والحب عاطر والشذا فتان والورد رحب بالحضور ازدان. يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا يا لا لا يا لا لا لا. بالورد نلقى أروع الخلان والأنس باهي والحفل مزدان والحب يبقى بيننا عنوان. يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا يا لا لا يا لا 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 لا. بدي جمالك في مدى الأزمان أخضر بساطك مثل غصن البان من نابعكم ذا يرتوي العطشان. يا لا يا لا لا يا لا لا يا لا يا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا يا لا لا يا لا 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 لا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخوكم عبد البال القحطاني. الله يحييكم. أهم شيء إني ما بينكم موجود، أهم شيء إني بقلوبكم ساكن، أهم شيء إني ما بينكم موجود، أهم شيء إني بقلوبكم ساكن. بنبضكم موجود بقلوبكم ساكن، بنبضكم موجود قدامي ألقاكم في كل صبح وليل وأقرأ لأشفاكم كلمة أحبك حيل، وأقرأ لأشفاكم كلمة أحبك حيل. فأنتم غناة الروح والروح تسكنكم، وإن كان لي فرحة فيه ترى منكم، فيه ترى منكم. أهم شيء إني ما بينكم موجود، أهم شيء إني بقلوبكم ساكن، أهم شيء إني ما بينكم موجود، أهم شيء إني بقلوبكم ساكن. منكم تعلمت الصبر ما جاتنا الضيقة خبر، منكم تعلمت الصبر ما جاتنا الضيقة خبر. أنتم جسور للوفاء من فوقها قلبي عبر، أنتم جسور للوفاء من فوقها قلبي عبر، من فوقها قلبي عبر. منكم تعلمت الصبر ما جاتنا الضيقة خبر، منكم تعلمت الصبر ما جاتنا الضيقة خبر. أنتم جسور للوفاء من فوقها قلبي عبر، أنتم جسور للوفاء من فوقها قلبي عبر، من فوقها قلبي عبر، من فوقها قلبي عبر. أهم شيء إني ما بينكم موجود، أهم شيء إني بقلوبكم ساكن، أهم شيء إني ما بينكم موجود، أهم شيء إني بقلوبكم ساكن. ماني معوق ماني ماني معوق ماني ماني معوق ماني
ماني معوق ماني دام ربي معايا، ثم أنتم معايا ودام ربي معايا، ثم أنتم معايا، منورين حياتي منورين حياتي. عقلي طليق ما تحده زوايا، أشعر ولاقي راحتي في صلاتي. عقلي طليق ما تحده زوايا، أشعر ولاقي راحتي في صلاتي. راحتي فيما قدر إله البرايا، اللي معوضني بزينة صفاتي. راحتي فيما قدر إله البرايا، اللي معوضني بزينة صفاتي. أهم شيء إني ما بينكم موجود، أهم شيء إني بقلوبكم ساكن، أهم شيء إني ما بينكم موجود، أهم شيء إني بقلوبكم ساكن، أهم شيء إني ما بينكم موجود، أهم شيء إني بقلوبكم ساكن، بقلوبكم ساكن، بقلوبكم ساكن. وصفاء نابع من طيبها، تنثر الخير على أحبابها، تنثر الخير. أبهى تباهي من بها ببهاء مبهج من ربها، وصفاء نابع من طيبها، تنثر الخير على أحبابها، تنثر الخير على أحبابها. خيمة الدعوة شمس أشرقت، وبها أزهى غصون أورقت، في ربى أبهى تعالت وارتقت، فاكتسى الزوار من أثوابها، فاكتسى الزوار من أثوابها. نرحب بكم إخوتنا الكرام مجددا مع ضيفنا العزيز الغالي الدكتور محمد بن أحمد الغبيري، رئيس المجلس البلدي بمنطقة عشير. دكتور محمد قبل الفاصل ذكر جوانب مميزة جميلة جدا يعيها المواطن تجاه المجلس، والحقيقة أن المجلس دور كبير في وعي المواطن، من ناحية إفهامه حقوقه، من ناحية إفهامه الطريقة الصحيحة للمطالبة، من ناحية إفهامه كيف يكون دوره فاعلا إلى جانب الدور المميز للمجلس في مجتمعه. بودنا أن تبحر بنا قليلا في مسألة دور المجلس في وعي المواطن بالاشتراك معكم تجاه الأمور الخدمية في المجتمع. شكرا لك مرة أخرى. الحقيقة المجلس لا شك أن علاقته بالمواطن كما ذكرت لكم سابقا علاقة أساسية، ووجود المجالس لا شك أنه مرتبط بدرجة كبيرة بالمواطن وظروف المواطن وأمور المواطن وما يحتاجه المواطن من الأمانات والبلديات. والأمانة والبلدية في العموم هي الجهة الخدمية الكبرى التي تقدم أغلب الخدمات للمواطن، وينتظر منها عدد كبير من الخدمات التي تخص كل فرد وتخص المجتمع في عمومه، الحي، المدينة إلى آخره. فبالتالي ارتباط المواطن بالأمانة ارتباط كبير جدا. ووجود المجلس البلدي في المنتصف تقريبا لمحاولة الرقابة على أعمال هذه البلديات، على خدماتها، على تعاملها أيضا مع هذا المواطن الذي قد لا يفهم في كثير من الأحيان الطريقة المناسبة والسليمة للوصول إلى حقوقه أحيانا. فدور المجلس هنا يتأتى ويفترض أن يأخذ بيد المواطن إلى الطريقة الصحيحة للحصول على الخدمات التي يحتاجها.
عندنا مثلا في المجلس كما ذكرت لكم عندنا لجنة خاصة باستقبال المواطنين، استقبال شكاواهم وبحثها، مناقشتها مع الأمانة، ومعالجة ما يمكن معالجته، والتفاهم مع المواطن أيضا لبحث قضيته ومشكلته وإفهامه بما يمكن أن نصل إليه. عندنا أيضا كل يوم أحد تقريبا من بعد المغرب اجتماع نسميه ورشة عمل في الاستراحة، استراحة البلدية الموجودة على طريق اليوسف. الهدف منها جمع كثير من القضايا والأمور وبحثها ومناقشتها إلى أن نصل إلى رؤية معينة نصدر فيها قرارا أو توصية للأمانة بمعالجة القضية الفلانية أو تعديل مسار الطريق الفلاني أو اقتراح مشروع أو معالجة مشكلة لمواطن إلى آخره من هذه القضايا. وهذه الجلسات مفتوحة أيضا لأي مواطن، وهي دعوة أنا أقدمها أيضا الآن، وقدمناها وأعلناها حتى في الجرائد وفي على موقع المجلس وكذا، أنه يستطيع أي مواطن في مثل هذه الفترة، وهي في الغالب احنا حاطينها يوم الأحد من بعد صلاة المغرب، يستطيع المواطن أن يزور المجلس، والأمين معنا كعضو طبعا من أعضاء المجلس يستطيع أنه يزورنا ويطرح مشكلته التي عنده كيفما كانت، وحنا نتناقش ونتداول معه. وفي نفس الوقت وجانا كثير والله الحمد من المواطنين يطرحون حتى أفكار استفدنا منها، حنا استفادت منها الأمانة، وبنينا على أساسها بعض قضايا رفعنا بعضها للوزارة كانت من اقتراح مواطنين أصحاب رؤى وأصحاب أفكار واهتمام. من فضل الله بعض القضايا استطعنا نناقشها مع وزير الشؤون البلدية والقروية، وأخذت مسارات جيدة ربما حتى لبلديات وأمانات في مناطق أخرى، وتجد أن كثير منها نبعت من مواطنين. فمثل هذه الأمور مهمة جدا. عندنا موقع للمجالس في العموم، موقع على الانترنت يعني يستطيع أي مواطن أن يقدم أي شكوى أو اقتراح أو رأي وكذا، أيضا وهو في أي مكان على هذا الموقع، ويصلنا وأيضا يظهر أمام الوزارة، يعني حتى غصبا عنا لابد أن نتابع ونرى ماذا يمكن أن نعمل تجاه هذا الطلب أو هذه الشكوى أو هذا الاقتراح. القضايا الأخرى التي تهم الشخص في حيه في شارعه، في استخراج مثلا يعني يريد أن يحصل على حجة أو على شيء من هذا القبيل ويريد إنهاء أمره من الأمانة، كثير من هذه القضايا وهذه المشاكل نقابلها بشكل يومي، وأي مواطن عنده مشكلة من في كل هذه القضايا من حقه أن يأتي إلى المجلس ويقول بأنني أنا طلبت من الأمانة كذا ولم يعملوا لي كذا، نسجلها كقضية عندنا ونبحثها. إن وجدنا كما ذكرت أن الحق معه فبطريقتنا نجبر الأمانة على معالجة مشكلته، وإن وجدنا لا والله أنه كان هناك خلل نظامي أو شيء من هذا القبيل لا نستطيع تجاوزه، حاولنا أن نفهم بما نستطيع في هذا الجانب. لكن تأكدوا والله ليس لنا طموح، يعني أنا أتكلم على الأقل عن ما أعرفه في المجلس الذي أنا أرأسه، ما وجدت واحد من الأشخاص الموجودين له طموح أن يكون في المجلس البلدي. فمثل أنا شخصيا دخلت هالمجلس بصراحة بطلب من بعض الزملاء والأخوان وكذا، لديك ماجستير في تخطيط المدن وما إلى ذلك يمكن أن تفيد. وكان في ذهني بصراحة أنه فعلا أنا أستطيع أن أحقق أمور كبيرة جدا للمنطقة، ولا شك أنه يخولني المجلس ويعطيني فرصة كبيرة جدا أن أعمل وأن أقدم شيء. لكن في تحديات كبيرة، في تحديات تواجهنا ما كانت في البال في البداية، فيحتاج الإنسان أنه يعمل في ضوء المستطاع طبعا في
قدر المستطاع، والأمل في الله سبحانه وتعالى أنه مع الأيام يعني تتحسن الأمور، تتحسن حتى اللوائح نفسها، تتحلحل كثير من القضايا. يعني مثلا عندنا بعض الإشكالات في المشاريع صحيح. على سبيل المثال إشكالات كبيرة جدا لا حصر لها، أجي ألوم الأمانة أجد والله أن فيه خلل عند المقاول، أجي ألوم المقاول أجد لا والله أن فيه خلل عند الأمانة. صحيح. أجي أبحث الأمور إلا والله أن الكهرباء لها دور، المواصلات لها دور، المياه لها دور، الصرف الصحي له دور في كثير من هذه المشاكل. تجد مثلا غرفة كهرباء ولا كذا معترضة مشروع معين ومعطلها المشروع هذا مثلا 3 سنوات، ما هو قاعد تجدد للمقاول، يعني رست عليه قبل 3 سنوات ولا قدر يبدأ لأن فيه اعتراض في الطريق من جهة أخرى، وما هو قادر يبدأ إلا لما تنشال هذه المشكلة الموجودة، والجهة الأخرى تقول والله أنا ما عندي في ميزانيتي، ما عندي مشروع أني أشيل عنكم الأعمدة الموجودة أو أنبوب المياه الممتد في هذا الطريق في خطتي، ما عندي شيء من هذا القبيل، وهذا بيكلف 20 30 40 مليون. ما عندي استعداد أني أروح، ما أستطيع أني أنفذ لكم أغير مسار أنبوب مياه مثلا على أساس تسوون الشارع حقكم أو شيء من هالقبيل. فتلاحظ المشاكل أنها أحيانا ليست فقط من طريق واحد. من يدخل في المعمعة ويرى الواقع يعني يبدأ يفهم بعض القضايا والمشاكل التي يفترض أنها غير موجودة، يفترض أن هناك نظام شامل آخر بطريقة معينة يعالج من هذه الأمور معالجة جذرية. وهناك مساعي حثيثة حقيقة إلى البحث عن حلول جذرية على مستوى الوطن، يعني على مستوى البلد، ليست في أبها فحسب وإنما في جميع مدن المملكة. جميل. في هذا الجانب وكما ذكر الدكتور محمد ليس رأي كمن سمع، ولا الذين يعاشرون المشاريع والأمور الداخلية والإدارية والمعاملات الإدارية والوزارية تتضح له أمور كما ذكر الدكتور محمد أكبر من أن تتضح للمواطن الكريم. إلى جانب دور المواطن مع المجلس، هل على المواطن كفل ودور بخلاف الشكوى للمجلس البلدي أو للأمانة؟ وأقصد بالحديث هذا دوره على نفسه وعلى مجتمعه ودوره الإيجابي، بدل من أن يتقدم بشكوى وأن يتقدم مثلا بأشياء سلبية ضد الأمانة أو ضد المجلس. ما هو دوره في مجتمعه هو بخلاف الوزارات والمجلس البلدي؟ جميل، وسؤال رائع، الله يعطيك العافية. في بعض المواطنين أنا أقول لكم بصراحة لديهم ما شاء الله الروح الإيجابية كبيرة جدا، وحريص على العمل العام والعمل من أجل العموم يعني والمشاركة، ويبذل قصارى الجهد تجده اجتهادا منه. المجلس عنده مثلا المجلس البلدي كونا ما يسمى بأصدقاء المجلس البلدي، وعندنا من كل حي في أبها مثلا تقريبا شخصين نختارهم من الأعيان أو من أهل الاهتمام بصراحة. وعندنا من القرى أيضا من كل، عندنا 5 مراكز، خلينا نسميها 5 مراكز تابعة للأمانة وتابعة لنا تحت مراكز الإدارية، مراكز نعم يسمونها مراكز أو فروع للأمانة يعني. جميل. فروع في مثلا في طبب فرع، في السودة فرع، في مدينة سلطان فرع، في الشعب فرع، وفي مربة الفرع الخامس. حطينا من كل منطقة أيضا شخصين يمثلون هذه المنطقة ويتعاونون معنا ونستفيد منهم حقيقة. حتى في مراجعة الوزارات لنا برنامج معين عددناه يعينوننا في المراجعة، في تمثيل المواطن، في تمثيل المنطقة نفسها لتقديم الطلبات والمراجعة في المشاريع والأمور التي تحتاجها المنطقة. وبعض المهتمين أيضا خارج هذا الإطار وخارج أصدقاء المجلس، لدينا من المهتمين ممن يبذلون الحقيقة من أوقاتهم وأموالهم وجهودهم الكثير من أجل المشاركة في حلحلة بعض المشاكل
وطرح الحلول. تنثر الخير على أحبابها. أبهى تباهي من بها ببهاء مبهج من ربها وصفاء نابع من طيبها. تنثر الخير على أحبابها. تنثر الخير على أحبابها. خيمة الدعوة شمس أشرقت وبها أزهى غصون أورقت في ربى أبهى تعالت وارتقت فاكتسى الزوار من أثوابها. فاكتسى الزوار من أثوابها. نرحب بكم إخوتنا الكرام مجددا مع ضيفنا العزيز الغالي الدكتور محمد بن أحمد الغبيري رئيس المجلس البلدي بمنطقة عشير. دكتور محمد قبل الفاصل ذكر جوانب مميزة جميلة جدا يعيها المواطن تجاه المجلس، والحقيقة أن للمجلس دور كبير في وعي المواطن من ناحية إفهامه حقوقه، من ناحية إفهامه الطريقة الصحيحة للمطالبة، من ناحية إفهامه كيف يكون دوره فاعلا إلى جانب الدور المميز للمجلس في مجتمعه. بودنا أن تبحر بنا قليلا في مسألة دور المجلس في وعي المواطن بالاشتراك معكم تجاه الأمور الخدمية في المجتمع. شكرا لك مرة أخرى. الحقيقة المجلس لا شك أن علاقته بالمواطن كما ذكرت لكم سابقا علاقة أساسية، ووجود المجالس لا شك أنه مرتبط بدرجة كبيرة بالمواطن وظروف المواطن وأمور المواطن وما يحتاجه المواطن من الأمانات والبلديات. والأمانة والبلدية في العموم هي الجهة الخدمية الكبرى التي تقدم أغلب الخدمات للمواطن وينتظر منها عدد كبير من الخدمات التي تخص كل فرد وتخص المجتمع في عمومه، الحي، المدينة إلى آخره. فبالتالي ارتباط المواطن بالأمانة ارتباط كبير جدا. ووجود المجلس البلدي في المنتصف تقريبا لمحاولة الرقابة على أعمال هذه البلديات، على خدماتها، على تعاملها أيضا مع هذا المواطن الذي قد لا يفهم في كثير من الأحيان الطريقة المناسبة والسليمة للوصول إلى حقوقه أحيانا. فدور المجلس هنا يتأتى ويفترض أن يأخذ بيد المواطن إلى الطريقة الصحيحة للحصول على الخدمات التي يحتاجها. عندنا مثلا في المجلس كما ذكرت لكم عندنا لجنة خاصة باستقبال المواطنين، استقبال شكاواهم وبحثها، مناقشتها مع الأمانة، ومعالجة ما يمكن معالجته، والتفاهم مع المواطن أيضا لبحث قضيته ومشكلته وإفهامه بما يمكن أن نصل إليه. عندنا أيضا كل يوم أحد تقريبا من بعد المغرب اجتماع نسميه ورشة عمل في استراحة البلدية الموجودة على طريق اليوسف. الهدف منها جمع كثير من القضايا والأمور وبحثها ومناقشتها إلى أن نصل إلى رؤية معينة نصدر فيها قرارا أو توصية للأمانة بمعالجة القضية الفلانية أو تعديل مسار الطريق الفلاني أو اقتراح مشروع أو معالجة مشكلة لمواطن إلى آخره من هذه القضايا. وهذه الجلسات مفتوحة أيضا لأي مواطن، وهي دعوة أنا أقدمها أيضا الآن، وقدمناها وأعلناها حتى في الجرائد وفي على موقع المجلس وكذا، أنه يستطيع أي مواطن في مثل هذه الفترة، وهي في الغالب احنا حاطينها يوم الأحد من بعد صلاة المغرب، يستطيع المواطن أن يزور المجلس والأمين معنا كعضو طبعا من أعضاء المجلس يستطيع أنه يزورنا ويطرح مشكلته التي عنده كيفما كانت، وحنا نتناقش ونتداول معه. وفي نفس الوقت
كثير، وجانا كثير ولله الحمد من المواطنين يطرحون حتى أفكار استفدنا منها حنا، استفادت منها الأمانة، وبنينا على أساسها بعض قضايا رفعنا بعضها للوزارة، كانت من اقتراح مواطنين أصحاب رؤى وأصحاب أفكار واهتمام. من فضل الله بعض القضايا استطعنا أن نناقشها مع وزير الشؤون البلدية والقروية، وأخذت مسارات جيدة ربما حتى لبلديات وأمانات في مناطق أخرى، وتجد أن كثير منها نبعت من مواطنين. فمثل هذه الأمور مهمة جدا. عندنا موقع للمجالس في العموم، موقع على الإنترنت، يعني يستطيع أي مواطن أن يقدم أي شكوى أو اقتراح أو رأي وكذا، أيضا وهو في أي مكان على هذا الموقع، ويصلنا وأيضا يظهر أمام الوزارة، يعني حتى غصبا عنا لابد أن نتابع ونرى ماذا يمكن أن نعمل تجاه هذا الطلب أو هذه الشكوى أو هذا الاقتراح. القضايا الأخرى التي تهم الشخص في حيه، في شارعه، في استخراج مثلا يعني يريد أن يحصل على حجة أو على شيء من هذا القبيل ويريد إنهاء أمره من الأمانة، كثير من هذه القضايا وهذه المشاكل نقابلها بشكل يومي، وأي مواطن عنده مشكلة من في كل هذه القضايا من حقه أن يأتي إلى المجلس ويقول بأنني أنا طلبت من الأمانة كذا ولم يعملوا لي كذا، نسجلها كقضية عندنا ونبحثها. إن وجدنا كما ذكرت أن الحق معه، فبطريقتنا نجبر الأمانة على معالجة مشكلته، وإن وجدنا لا والله أنه كان هناك خلل نظامي أو شيء من هذا القبيل لا نستطيع تجاوزه، حاولنا أن نفهمه بما نستطيع في هذا الجانب. لكن تأكدوا والله ليس لنا طموح، يعني أنا أتكلم على الأقل عن ما أعرفه في المجلس الذي أنا أرأسه، ما وجدت واحد من الأشخاص الموجودين له طموح أن يكون في المجلس البلدي. فمثل أنا شخصيا دخلت هالمجلس بصراحة بطلب من بعض الزملاء والأخوان وكذا، لديك ماجستير في تخطيط المدن وما إلى ذلك يمكن أن تفيد. وكان في ذهني بصراحة أنه فعلا أنا أستطيع أن أحقق أمور كبيرة جدا للمنطقة، ولا شك أنه يخولني المجلس ويعطيني فرصة كبيرة جدا أن أعمل وأن أقدم شيء. لكن في تحديات كبيرة، في تحديات تواجهنا ما كانت في البال في البداية، فيحتاج الإنسان أنه يعمل في ضوء المستطاع، طبعا في قدر المستطاع، والأمل في الله سبحانه وتعالى أنه مع الأيام يعني تتحسن الأمور، تتحسن حتى اللوائح نفسها، تتحلحل كثير من القضايا. يعني مثلا عندنا بعض الإشكالات في المشاريع، صحيح، على سبيل المثال إشكالات كبيرة جدا لا حصر لها، أجي ألوم الأمانة أجد والله أنه فيه خلل عند المقاول، أجي ألوم المقاول أجد لا والله أنه فيه خلل عند الأمانة. صحيح. أجي أبحث الأمور إلا والله أن الكهرباء لها دور، المواصلات لها دور، المياه لها دور، الصرف الصحي له دور في كثير من هذه المشاكل. تجد مثلا غرفة كهرباء ولا كذا معترضة مشروع معين ومعطلة المشروع هذا مثلا 3 سنوات، ما هو قادر، قاعد تجدد للمقاول، يعني رست عليه قبل 3 سنوات ولا قدر يبدأ لأن فيه اعتراض في الطريق من جهة أخرى، وما هو قادر يبدأ إلا لما تنشال هذه المشكلة الموجودة. والجهة الأخرى تقول والله أنا ما عندي في ميزانيتي، ما عندي مشروع أني أشيل عنكم الأعمدة الموجودة أو أنبوب المياه الممتد في هذا الطريق في خطتي، ما عندي شيء من هذا القبيل، وهذا بيكلف 20 30 40 مليون. ما عندي استعداد أني أروح، ما أستطيع أني أنفذ لكم أغير مسار أنبوب مياه مثلا على أساس تسوون الشارع حقكم أو شيء من هالقبيل. فتلاحظ المشاكل
أن أحيانا ليست فقط من طريق واحد. من يدخل في المعمعة ويرى الواقع يعني يبدأ يفهم بعض القضايا والمشاكل التي يفترض أنها غير موجودة. يفترض أن هناك نظام شامل آخر بطريقة معينة يعالج من هذه الأمور معالجة جذرية. وهناك مساعي حثيثة حقيقة إلى البحث عن حلول جذرية على مستوى الوطن، يعني على مستوى البلد، ليست في أبها فحسب وإنما في جميع مدن المملكة. جميل. في هذا الجانب وكما ذكر الدكتور محمد، ليس رأي كمن سمع ولا الذين يعاشرون المشاريع والأمور الداخلية والإدارية والمعاملات الإدارية والوزارية تتضح له أمور كما ذكر الدكتور محمد أكبر من أن تتضح للمواطن الكريم. إلى جانب دور المواطن مع المجلس، هل على المواطن كفل ودور بخلاف الشكوى للمجلس البلدي أو للأمانة؟ وأقصد بالحديث هذا دوره على نفسه وعلى مجتمعه ودوره الإيجابي، بدل من أن يتقدم بشكوى وأن يتقدم مثلا بأشياء سلبية ضد الأمانة أو ضد المجلس. ما هو دوره في مجتمعه هو بخلاف الوزارات والمجلس البلدي؟ جميل، وسؤال رائع، الله يعطيك العافية. في بعض المواطنين أنا أقول لكم بصراحة لديهم ما شاء الله الروح الإيجابية كبيرة جدا، وحريص على العمل العام والعمل من أجل العموم يعني والمشاركة، ويبذل قصارى الجهد تجده اجتهادا منه. المجلس عنده مثلا المجلس البلدي كونا ما يسمى بأصدقاء المجلس البلدي، وعندنا من كل حي في أبها مثلا تقريبا شخصين نختارهم من الأعيان أو من أهل الاهتمام بصراحة. وعندنا من القرى أيضا من كل، عندنا 5 مراكز، خلينا نسميها 5 مراكز تابعة للأمانة وتابعة لنا تحت مراكز الإدارية، مراكز نعم يسمونها مراكز أو فروع للأمانة يعني. جميل. فروع في مثلا في طبب فرع، في السودة فرع، في مدينة سلطان فرع، في الشعب فرع، وفي مربة الفرع الخامس. حطينا من كل منطقة أيضا شخصين يمثلون هذه المنطقة ويتعاونون معنا ونستفيد منهم حقيقة. حتى في مراجعة الوزارات لنا برنامج معين عددناه يعينوننا في المراجعة، في تمثيل المواطن، في تمثيل المنطقة نفسها، لتقديم الطلبات والمراجعة في المشاريع والأمور التي تحتاجها المنطقة. وبعض المهتمين أيضا خارج هذا الإطار وخارج أصدقاء المجلس، لدينا من المهتمين ممن يبذلون الحقيقة من أوقاتهم وأموالهم وجهودهم الكثير من أجل المشاركة في حلحلة بعض المشاكل وطرح الحلول، ويجتمعون معنا من وقت إلى آخر في المجلس وفي خارج المجلس. وكثير منهم مجرد أن نتفق على رؤية معينة وعلى فكرة معينة يبادر بنفسه ويذهب إلى الوزارة المعنية ويراجع ويطالب ويكافح. وكثير من المشاريع نتجت عن هذه الطريقة حقيقة. وإن كان الخطة اللي احنا وضعناها والشيء اللي احنا ماشيين عليه عمره محدود يعني، والمشاريع تعرفون أعمارها دائما كبيرة وطويلة، لكن فيه بدايات ولله الحمد. واللي احنا نشوفها الآن في البلد قد لا يعلم المواطن أن المجلس دور كبير جدا وراءها، سواء في الوزارات أو في الأمانة أو حتى مع الطرق ومع غيرها. حنا نعمل بقصارى الجهد، توفيق من الله سبحانه وتعالى، والجهد مبذول، لكن أحيانا لا تأتي الأمور كما نريد أو تتأخر أو كذا. وإن كان حصل ولله الحمد، على الأقل في قناعة نفسي أننا استطعنا أن نحقق شيئا بعد ما رأينا المشاكل وظروفها وكذا كنا ما نتوقع أن نستطيع أن نحققه، لكن بعد ما وضعنا بعض هذه الخطط وهذه الطرق استطعنا ولله الحمد أن نحقق بعض الأشياء، وكان المواطن أمامنا فيها. يعني قلت لك مثل أصدقاء المجلس الموجودين هم يراجعون بأنفسهم
سواء في الإدارات الموجودة في أبها أو المسؤولين في المنطقة والمسؤولين في الوزارات. جميل. أصبح الآن أن المواطن عليه عبء كبير جدا أكثر من الوزارة حتى يقدم لمجتمعه الشيء الكثير. نستعرض كثير من جوانب التي هي كفيلة بأن يقوم بها المواطن بعد هذا الفاصل الآخر مع مجموعة تون الإنشادية. جزاهم الله خيرا، فليتفضلوا. هذه أبها تباهي من بها ببهاء مبهج من ربها وصفاء نابع من طيبها تنثر الخير على أحبابها تنثر الخير على أحبابها. يا مريد الخير في ظل الصلاح انت تنعم بجو وارتياح أنت والأسرة في روح وراح فستلقى ذاك في أطنابها. مالي مالي غنى عن المولى مالي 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 ذلل الروح وشوف قدرك العالي يوم ما ينفع إلا خير الأعمال ذلل الروح وشوف قدرك العالي يوم ما ينفع إلا خير الأعمال مالي مالي غنى عن المولى مالي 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 الفجر يا الفجر يا راحة البالي يوم أصلي الفجر أمشي ولا بالي الفجر يا الفجر يا راحة البالي يوم أصلي الفجر أمشي ولا بالي مالي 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 غنى عن المولى مالي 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 غنى عن المولى مالي. السلام عليكم. بأبي وأمي أنت يا خير الورى وصلاة ربي والسلام معطرا يا خاتم الرسل الكرام محمد بالوحي والقرآن كنت مطهرا بالوحي والقرآن كنت مطهرا. لك يا رسول الله صدق محبة وبفيضها شهد اللسان وعبرا لك يا رسول الله صدق محبة
فاقت محبة كل من عاش على الثرى. بأبي وأمي أنت يا خير الورى، وصلاة ربي والسلام معطرا، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. نفديك بالأرواح وهي رخيصة، من دون عرضك بذلها والمشترى، للشر شرذمة تطاول رسمها، لبست بثوب الحقد لونا أحمرا. بأبي وأمي أنت يا خير الورى، وصلاة ربي والسلام معطرا، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن صرت مطهرا، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. لك يا رسول الله صدق محبة، وبفيضها شهد اللسان وعبرا. لك يا رسول الله منا نصرة، بالفعل والأقوال عما يفترى. بأبي وأمي أنت يا خير الورى، وصلاة ربي والسلام معطرا، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. فعليه من لدن الإله تحية، روح وريحان بطيب أثمرا، وختامها عاد الكلام بما بدا. بأبي وأمي أنت يا خير الورى، بأبي وأمي أنت يا خير الورى، وصلاة ربي والسلام معطرا، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا، بالوحي والقرآن كنت مطهرا، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. سابقي وامضي بخير يا عسير، بأمير مخلص نعم الأمير. سابقي وامضي بخير يا عسير، بأمير مخلص نعم الأمير. جعل التقوى شعارا والضمير، وأراح الناس من أوصابها، وأراح الناس من أوصابها. هذه أبا، هذه أبا، هذه أبا. مجددا إخوتنا الكرام، نعود لكم مع ضيفنا المميز الدكتور محمد بن أحمد الغبيري، رئيس المجلس البلدي بمنطقة عسير، فأحيي أهلا بك مرة أخرى. الله يبارك فيك. بعيدا عن أجواء المجلس البلدي والأمور والمشاكل وشكاوى المشاريع، كيف ترى جوانبك، يعني جوانب عيشك في الحياة في هذه المنطقة والأشياء الجميلة السعيدة التي مرت بك، جوانب مثلا مشرقة في حياتك؟ الحقيقة أبها في العموم أو المنطقة عندنا منطقة ولله الحمد تفيض بالعادات والقيم وكثير من الأمور التي تعين الإنسان بإرادة الله سبحانه وتعالى على كثير من القضايا وترتيب كثير من الأمور في حياته، سواء حياته الشخصية أو حياته الأسرية أو المجتمعية.
أبها مدينة صغيرة، أو خلني أقول أتكلم عن المنطقة في عمومها، أبها، الخميس، المناطق المحيطة، كلها مناطق محدودة، مجتمع متقارب متآلف. كل هذه القضايا خلقت عندنا على الأقل قيم وأمور أجد نفسي أفتخر بها حقيقة. حيثما كنت أجد بأن شباب هذه المنطقة بالذات تجد عندهم بعض الأمور، مع احترامي للشباب في كل مكان أو للقيم الناس في كل مكان، لكن أجد أن بعض الأمور والعادات الموجودة عندنا عادات رائعة ممتازة ونفتخر بها ونتشرف بها في كل مكان، سواء في جوانب الأخلاق، الكرم، التدين إلى آخره من هذه القضايا. تجد أنها لا زالت قيم محسوبة ولها مكانتها في هذا المجتمع. تعلمنا ولله الحمد في منطقتنا أيضا، وجدته طابعا منتشرا في شباب هذه المنطقة، أنهم إذا دخلوا في شيء يبذلون جهود كبيرة. ربما طبيعة المنطقة أعانتهم على ذلك، وربما أيضا الظروف في لا سيما فترة من الفترات جعلت شباب هذه المنطقة يتميزون ويبدعون في كثير من المجالات. حينما تذهب لأي وزارة عندنا ولله الحمد في الرياض على سبيل المثال، تجد بأن كثيرا من أبناء هذه المنطقة يتسنمون بعض التخصصات الدقيقة والمهمة، لا سيما في بعض الجوانب العلمية حقيقة. فيتساءل، وأذكر أنه يتساءل المرء لماذا مثلا، ليش أنه فيه يعني تميز لشباب هذه المنطقة في ونحن جزء من هذا الكيان الكبير المملكة العربية السعودية. واجب وفرض علينا جميعا خدمة هذه البلاد التي تتشرف بخدمة هذا الدين أولا، وهي قبلة للمسلمين في كل مكان. فحينما يبرز أناس من أي مكان كان فهو لخدمة الصالح العام. لكني أذكر على سبيل المثال في مرة من المرات كنت أحاضر في جامعة الملك سعود في الرياض، وحينما انتهيت من المحاضرة قام وسألني طالب، قال أظن بأنك من أبها، قال، أو من المنطقة الجنوبية أو شيء من هذا القبيل. فسألته ليش؟ قال إنه عندنا مجموعة دكاترة من منطقتكم، ونجد بأنه الدرس اللي يعطونا نجد أنه في الأخير مميز يعني، وأنه ما يجونا إلا في المواد الصعبة، يعني في المواد العلمية الدقيقة. فممكن أسألك ليش؟ إيش معنى أنه يتميزون شباب منطقتكم في مثل هذه العلوم؟ وفاجأني بالسؤال حقيقي. فقلت له عاد أما الخير والشر فهو موجود في كل مكان، والطيب والبطال موجود في كل مكان، لكن ربما أحيانا بعض المناطق تتميز في جوانب معينة بسبب ظروف معينة وجدت في هذه المنطقة. يعني كنا ربما في فترة من الفترات في أمس الحاجة إلى أن نبذل قصارى الجهد من أجل تحسين أوضاعنا وكذا وهذا، ربما سبقتنا مناطق أخرى لهذا الوضع فأعطت حافز عندنا، وحققوا الشباب عندنا قفزات جيدة. ولا زلنا نعول الحقيقة على أبنائنا وشبابنا أن يستثمروا الأوقات وأن يستثمروا هذه الفرص الموجودة. فرص الشباب في هذا الزمان حقيقة كانت أفضل من فرصنا، رغم أنه كان هناك بذل وجهد كبير جدا يبذل من الشباب في العقود الماضية، رغم ضآلة الإمكانيات والفرص. أما الآن فلا، الفرص متاحة من جميع الجوانب، حتى يستطيع الإنسان وهو جالس في بيته بس يستغل هذه الإنترنت لما هو جيد، أن يدرب نفسه في
جميع التخصصات وجميع الأفكار والقضايا، لكن يمتثل لتشريع المصطفى صلى الله عليه وسلم حينما قال: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. فعلى سبيل المثال نحن في الصيف في هذه الأيام تجد كثير من الشباب والأسف الشديد يسهر طوال الليلة، يمكن ما ينام إلا الساعة 7 ولا 8 الفجر. وحينما تسأل ماذا عملت وماذا استثمرت في هذه الساعات الطوال، قال والله بعضهم تجد يعني عندنا بعض محاضرات في الجامعة تسأل يقول لك ما نمت، أنا جاي وما نمت في إيش؟ على الإنترنت. في ماذا؟ في قضايا للأسف لا تقدم بل ربما تهدم. فاستغلال مثل هذه الأوقات وهذه الفرص وهذه الإمكانيات المتاحة، أدعو كل أبنائنا وإخواننا وكذا إلى استغلال مثل هذه الفرص، استغلال الوقت قبل فوات الأوان. جميل دكتور محمد. وأنت ترى هذه الجوانب المشرقة والله الحمد والمنة من هؤلاء الشباب والثلة المميزة، وأن ذكرت أن كثير من الشباب والله الحمد يحسن اختيار وقته وملء فراغه بما هو أنفع له ولدينه ومجتمعه ووطنه. رأيت الخيمة وزرتها وكنت ضيفا عزيزا في السنة الماضية وكذلك هذه السنة المباركة، ونحن نشرف ونسعد بك. كيف رأيت جوانب البرامج في هذه الخيمة المميزة ومدى فاعليتها للمجتمع؟ والله يا أخي أنا كما ذكرت ربما أول ما جئت أن الواحد يعجز عن وصف ما يراه من جهود. الحمد لله. حقيقة نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكتب لمن نظم ورتب وعمل وبذل جهد أن يعطيه الأجر والثواب، وليس له إلا ما عند الله سبحانه وتعالى. كل الجميع محتسبون ويبذلون الجهد، وما عند الله سبحانه وتعالى عظيم وكبير، وهو أعظم ما يمكن أن يتمناه المرء. لكن الجهود المبذولة وما نراه، وكما سمعت من الشيخ قبل قليل ربما كلمة خيمة الصيف أو خيمة كذا ربما أنه لا تتفق حقيقة مع هذا العطاء الكبير وهذا العمل العظيم. وإن كنا في حاجة إلى مثل هذه المناشط ومثل هذه الأعمال فلسنا في أمس الحاجة إليها من مثلنا في هذه الأوقات. نحن نرى التأثير من كل جانب، الإعلام وما له وما عليه، الإنترنت، الجوالات إلى آخره من هذه القضايا، تسحب أفكار الشباب وتبعدهم عن المسار الصحيح، وتنسي صراحة الإنسان ضعيف، والإنسان يتأثر بما حوله وبما هو مسلط عليه في كل الأوقات. فإن لم يجد مثل هذه المواقع ومثل هذه المناشط ومثل هذه الأعمال، على أقل تقدير تذكره أنه ترى فيه مسارات أخرى، أنه ترى فيه يعني هدف عظيم وسامي لهذه الحياة، ليس مجرد فقط متعة ذاتية وقتية بنوعية معينة. لا نحن خلقنا في هذه الحياة لأمور سامية كبيرة جدا. أحسب بأن أفضل مكان لشبابنا يمكن أن يستقي مثل هذه القيم العظيمة في مثل هذه المواقع. والشيء المبذول هنا حقيقة أكبر مما يتوقعه الواحد. يعني لو تذكر شخص عندنا خيمة في أبها دعوية، خيمة صيفية، خيمة تربوية، تصورها أنه يعني نعم عمل اجتمعوا في موقع محدود ويقدمون بعض القضايا، لكن الموجود نساء ورجالا أطفالا كبارا صغارا وتنوع كبير جدا وبأساليب مختلفة ومتطورة ترضي إن صح التعبير جميع الأذواق. فحينما تنظر للشباب أحيانا أصلحهم الله ممن يقضون كثير من أوقاتهم في السيارات وفي الشوارع ومضايقة الناس على الحزام الدائري ولا في بعض
منتزهات ولا بعض المواقع، رغم أني أعرف أن هناك مناشط للمكتب في جميع المواقع ولله الحمد، لكن مثل هؤلاء الشباب لو أدركوا حقيقة القيمة الحقيقية لما هو موجود في مثل هذه المواقع والمراكز لأوقفوا سياراتهم وحضروا للفائدة. لكن بإذن الله أنه مثل هذا النشاط وكذا سيستقطب مثل من لم يأتي إلى الآن من الشباب وكذا، لعله يستفيد ولعله يعينه بإذن الله تعالى لخدمة نفسه أولا. نعم نفسه، وإذا خدم نفسه فهو يخدم دينه ويخدم وطنه ويخدم مجتمعه، يصبح النفع متعدي بعد ذلك. نعم جميل جدا، شكرا لك دكتور محمد. اسمحوا لي أن أقف مع فاصل مع مجموعة تون الإنشادية وأسئلتكم محل الاعتبار، وتشرفت حقيقة بها. نقف قليلا مع مجموعة تون الإنشادية ثم نعود لأسئلتكم المميزة. تباهي من بها ببهاء مبهج من ربها وصفاء نابع من طيبها تنثر الخير على أحبابها تنثر الخير على أحبابها. خيمة الدعوة شمس يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت نور الله فجرا جئت بعد العسر يسرا ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. تهوي بالحب قلبي حب خير رسل ربي من به أبصرت دربي يا شفيعي يا رسول الله أيها المختار فينا زادنا الحب حنينا جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك،
صلوات الله عليك. خيول إبائنا تعدو يقود ركابها المجد، وروح العز نبعثها إلى كنف السماء تغدو. يموت بأرضنا شيخ ويذوي عندنا الورد، نقاسي ظلم طاغية ونشكو الله ما نجد، ونشكو الله ما نجد. سكوت الأرض يرعبنا ويسقي شامنا الكمد، ونلوذ بربنا أحد فلا دول ولا وفد، فلا دول ولا وفد. خيول إبائنا تعدو يقود ركابها المجد، وروح العز نبعثها إلى كنف السماء تغدو. سنقلع عرش جبار ويصفع بالهبى الوغد، إلى العلياء سوريا تسير يحفها الشهد، تسير يحفها الشهد. شباب الشام لا تهنوا سيبكي بالدمى الأسد، وسوريا لها صمد سيشفي جرحها الصمد، سيشفي جرحها الصمد. خيول إبائنا تعدو يقود ركابها المجد، وروح العز نبعثها إلى كنف السماء تغدو. ببهاء مبهج من ربها، وصفاء نابع من طيبها، تنثر الخير على أحبابها، تنثر الخير على أحبابها. بارك الله جهودا تبذل ووجوها وأياد تعمل، وجزى من سهلوا أو مولوا جنة يدعون. مرحبا بكم إخوتنا الكرام مرة أخرى مع ضيفنا العزيز الدكتور محمد رئيس المجلس البلدي بمنطقة عسير، ونأتي إلى أسئلتكم المميزة. أول سؤال ونعتذر عن التأخير، في مسألة بعض التوسعة عند مناطق الأماكن المجتمعية أمثال الجوامع الكبيرة، الحدائق، أماكن الترفيه. على سبيل المثال الكثير خاصة يسأل عن جامع الراجحي، كونه يعني يضم ما شاء الله لا قوة إلا بالله الكثير من البرامج والنشاطات، وهناك أماكن ضيقة إلى جواره. البعض يسأل عن إمكانية توسعة الطرق والمنافذ والمخارج والمداخل إلى هذا الجامع. نعم، والله الأحياء بالذات الأحياء القديمة لا شك أن نعاني من مشكلة في شوارعها وفي وضعها، ومن ضمنها المنطقة المحيطة بجامع الراجحي. وبحثنا هالموضوع كثيرا، وكيف يمكن معالجة الوضع الموجود هناك. طبعا الشيء اللي يدخل فيه نزع ملكيات يتأخر، يعني يحتاج له إلى بحث طويل مع الوزارات ذات العلاقة، ولن تستطيع طبعا أن تحرك إنسان إلا بشيء واضح له وكذا. وما يتعلق مسجد الراجحي قضية نوقشت كثير جدا في الأمانة،
وناقشها المجلس البلدي أيضا مع الأمانة، ولا زلنا نبحث عن حلول إن شاء الله لعلها تكون ملائمة للجميع ولا يمنع. نحن نستقوي بالله سبحانه وتعالى أولا، ثم بالمواطن، لأننا من أجله حقيقة. وكلما حضر عندنا المواطن وأبدى الشكوى والتذمر وكذا تسجلت عندنا بشكل رسمي، فهي تعيننا الحقيقة عند المسؤول سواء في الأمانة أو في الوزارة أو في أي مكان، نقول هذه شكوى الناس وهذه شكوى المواطنين، يعني ما هو شيء حنا فقط نراه، وإنما أيضا المواطنون يعانون. فأعدكم أيضا أنه بإذن الله قريبا نصل إلى رؤية فيما يتعلق بالمنطقة المحيطة بمسجد الراجحي. فيه مشروع كبير الحقيقة الآن على مستوى وسط أبها في العموم، ومن ضمنها الطريق الذي يمر مع ما يسمى بالنمصة والمناطق تلك، ولعله أيضا يكون من ضمنه حلحلة مشاكل المنطقة التي هناك. أيضا المشروع الآخر الذي تعرفون وهو الآن في بداياته، وهو يسمى طريق الأمير سلطان أو شارع الأمير سلطان، المتجه من رأس عقب الضلع إلى طريق الطائف وشق أبها، ونزع الملكيات الآن شغال يعني. فلعل هذا جزء من التطوير الحاصل وربط مثل هذه الطرق بالمناطق المحيطة، من ضمنها الطريق الذي يأتي من عند جامع الراجحي ومعالجة بعض المشاكل الموجودة هنا. جميل جدا. سؤالي الأستاذ أبو تركي وأبو طارق، كونها شخصية وتحتاج إلى بحث شخصي مع الدكتور، فأسلمها لضيفي العزيز حتى يتم نقاشها فيما بعد. أختم بسؤالين كونها أشياء عامة. هم البعض يسأل عن أماكن الترفيه العامة للشباب العزاب وإبراز دور المجلس إعلاميا. نعم، موضوع الشباب الحقيقة أنه هاجس الجميع، وسمو الأمير في هذه المنطقة حفظه الله الحقيقة مهتم بهذا الموضوع اهتمام كبير جدا، ولا نكاد نجتمع في أي اجتماع إلا ويؤكد على هذه القضية. الشباب هم عماد هذه الأمة، وهم الأساس، وهم الأمل بعد الله سبحانه وتعالى، فمن حقهم. هذا ما هو شيء يعني البلدية أو غيرها يتفضلون به على الشباب، لا، الشباب من حقهم أن توجد الأشياء التي تعينهم وتنفعهم وتوفر لهم وسائل ترفيه وإلى آخره. هناك بعض محاولات إلى الآن بالعمل مع الأمانة وكذا، استطعنا ولله الحمد أن نوجد بعض الأشياء مثل ما يوجد عند مصلى العيد. المساحات الموجودة هناك أنا أعتبر بأنها من أفضل المواقع التي عملت، لا أبالغ، لكن إذا قلت بأنها من أفضل المواقع التي عملت في المملكة من ناحية الإخراج تلبية الاحتياج. نعم، تلبية الاحتياج والجودة أيضا في ما نفذ في تلك المنطقة. طبعا عندنا قضية نعاني منها في أبها، وهي عدم وجود الأراضي التي تسمح بإنشاء وبسرعة مثل هذه الأمور، لكن هناك إن شاء الله حوالي يمكن 4 مواقع أخرى في طور الإعداد الآن، وقريبا بإذن الله يبدأ فيها مماثلة لما يوجد عند مصلى العيد. في موقع أيضا حول المطار هنا إن شاء الله قريب، في موقع في المحالة الآن شغالين عليه في طريق المحالة، وفي مواقع أخرى. لكن كل هذه القضايا بدأت ترو في الفترة الأخيرة بضغط من المجلس البلدي، ولا يدري المواطن حقيقة عن هذا، لكن المجلس البلدي يعمل في هذا الاتجاه، وأيضا بحرص من سعادة الأمين. أنا أقولها بصراحة، الأمين هو حريص على مثل هذه الأمور، ومن فوقنا كلنا الحقيقة سمو الأمير في هذا الاتجاه بالذات، وهذا حق مفترض للشباب ويجب أن يعمل عليه. وكان المفروض أنه كثير من هذه القضايا موجودة منذ زمن، ولكن على الأقل حسبنا أننا بدأنا نحاول. صحيح.
الحقيقة إخوتنا الكرام أننا سعدنا صحيح حقيقة بسعادة الدكتور محمد بن أحمد الغبيري في هذا اللقاء البسيط والجميل، ولضيق الوقت نعتذر والله عن بقية الأسئلة، ويمكنكم متابعة يعني الأسئلة ونقاشها مع المجلس البلدي ومع سعادة الدكتور عبر موقع التواصل، موقع المجلس البلدي على الشبكة العنكبوتية شبكة الإنترنت. وأختم وإياكم لقاءنا بسعادة ضيفنا المبارك الدكتور محمد بن أحمد الغبيري، وندعوه لتسلم هدية تذكارية من خيمة أبها السياحية الدعوية من فضيلة الشيخ علي القرق. شكرا. تنثر الخير على أحبابها، تنثر الخير. دعوية سياحية دعوية حيوية نوعية، سياحية دعوية حيوية نوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. هي للأسرة كالشمعة تجمعكم أجمل جمعة، يا من ترجون المتعة ببرامج إسلامية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. جمعت بين الإمتاع وجميل حديث الداعي واللهو بغير ضياع ومعارض إبداعية. أبها الدعوية. خيمة أبها الدعوية تدعوكم كل عشية بمناشطها الحيوية وبرامجها النوعية. خيمة أبها الدعوية تدعو